السلام عليكم البنات، الاخوات، كي دايرين اخواتاتي؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. فيديو جديد نبداو بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نبداو اخواتاتي بالتشكيله اللي جبت لكم اليوم، كما العادة تشكيله متنوعه. نبداوها بهذا l'ensemble هذا اللي لقى اقبال وكلشي كيبغيه الصراحه، ensemble المحجبات صراحة زويون، كيجي بهذا الشكل هذا، السروال عريض ما شاء الله، قميجه طويلة محترمه، جاي السروال بحال اللي لابسه شي jupe هكا، كيبان عريض زويون. فيه اللوينات اللي كتشوفوا في هذا la vidéo. الثوب ديالو le lin، qualité مزيانه، les tailles اللي فيه L، XL، double XL، 3 XL، والثمن 250 درهم. صراحة كيجي رائع في اللبسه، كيجي غزال غزال بزاف بزاف. اللوينات اللي فيه كاملين الالوان صيفيه، كيجي هكا مبرد ما شاء الله. كتجي الشوميزه بهذا الشكل طويلة وبالصدايف، وعندها واحد الخيوط هكا يتجمعوا حتى اليدين ديالها هكا الفوق شي شويه. مهم l'ensemble للمحجبات رائع. وكذلك البنات هاد l'ensemble هذا حتى هو صراحة زوين بزاف، حتى هو الثوب le lin، ال qualité المزيانه، ما كيشربش ما كيتحببش، صراحة زوين زوين بزاف بزاف. كتجي la chemise بهاد الشكل هذا بالصدايف حتى هو، حتى هي عفوا، وبالبليات هكا في الصدر كما كتشوفوا. les tailles اللي فيها L، عفوا، les tailles اللي فيها ال XL، double XL، 3 XL، يعني فيها العرض اخواتاتي، لا هذه لا اللي قبل منها. الدبدوبات ديالنا راه زوينة بزاف، يقدروا يلقاو la taille ديالها في هاد الموديلات هادو. والثمن ديالها 250 درهم كذلك حتى هذا. وكذلك البنات هاد الكسيوه هذه اللي كتجي على هاد الشكل، كسيوه المحجبات حتى هي، الثوب الكريب المكرش، ال qualité المزيانه، ما كيشرب ما كيتحبب، شي حاجة top du top، صراحة زوينة بزاف بزاف. كتجي باليدين على هاد الشكل، يدين ديالها جايين زويونين، وهاد الشكل اللي كتشوفوا كتجي انيقه في اللبسه، كتجي هكا زويونه. حتى الدبدوبات ديالنا اللي ما كيبغيوش يبينوا هكا يعني التفاصيل الجسم ديالهم هكا، اللي كيكونوا شوية الوزن ديالهم هكا، الدبدوبات ديالنا راه زوينة بزاف بزاف هاد الكسيوه. les tailles اللي فيها L، XL، double XL، والثمن 190 درهم. كتجي زوينة هاد الكسيوه هادي. كذلك هاد l'ensemble هذا حتى هو ensemble المحجبات، كيجي زوين بزاف بزاف، حتى هو الثوب le lin البنات اللي ما كيشربش ما كيتحببش، زوين بزاف غزال هاد l'ensemble. حتى هو السروال ديالو عريض، la chemise ديالو كتجي على هاد الشكل، قصيرة من القدام وطويلة من اللور، تقدري اختي تجمعيه بالحزام على هاد الشكل، تقدري تخليها هكاك. les tailles اللي فيها L، XL، double XL، 3 XL، والثمن 260 درهم. كتجي زوينة بزاف. وكذلك هاد l'ensemble هذا اللي ensemble ما شاء الله للمحجبات وغير المحجبات، كيجي زوين. les tailles اللي فيه L، XL، double XL، والثمن 210 درهم. كيجي غزال وكيجي زويون بزاف بزاف. كذلك الكسيوه اللي جات موراها البنات، راه الفيديو كيمشي ليا بالزربه. كسيوه زويونه انيقه ما شاء الله، كسيوه رائعه، الثوب ديالها le lin البنات، زوينة بزاف، كتجي هكا صيفية وكتجي برده ما شاء الله. les tailles اللي فيها ال M، L، XL، double XL، 3 XL، والثمن 180 درهم. كذلك هاد l'ensemble هذا اولاد الكسيوه هذه اللي جاية انيقه، كسيوه موديل تركي، كتجي زويونه ما شاء الله، الزاز ديال الزاز اختي، والله العظيم زوينة بزاف اختي، فنه هاد الكسيوه هادي. الثوب الكريب حرير طايح، les tailles اللي فيها ال S، ال M، L، XL، double XL، 3 XL، والثمن 270 درهم. كتجي زوينة بزاف بزاف. وكذلك اخواتاتي هذا الموديل هذا اللي صراحة ensemble المحجبات، كما كتشوفوا كيجي انيق ما شاء الله، زوين محترم، بالسروال عريض، بشوميزه طويلة حتى للركبه، بالبليات هكا هابطين بواحد الشكل زوين، الثوب الكريب الممتاز البنات. les tailles اللي فيه L، XL، double XL، والثمن 230 درهم. كيجي رائع، فيه تخفيض البنات. هاد les ensembles اللي جبت لكم كانوا كيديروا 250 درهم، رجعوا ل 230 درهم. مرحبا بكم والف مرحبا، اللي بغات اي موديل مرحبا، تسكرينيه ليا وتدخل عندي الواتساب في هاد النمرة اللي حطيت هنايا على la vidéo. واي commande بغيتيو او اي pièce او اي موديل غادي نتكلف كنحطها لكم في شركة ديال التوصيل وكتوصلكم اختي حتى للدار. مرحبا بكم والف مرحبا، والدفع عند الاستلام حتى توصلك اختي la commande عاد خلصيها. ودخلنا اختي البلدي كما كتشوفوا، بدينا بهاد القفيطين هذا اولا هاد القميص اللي كيجي مخزاني، كيجي رائع في اللبسه، توب الكريب روزا الممتاز، كيجي standard، كيتلبس L XL double 3 XL. الثمن ديالو 180 درهم، كيجي غزال بزاف بزاف هاد القفيطين. وكذلك هاد القميص حتى هو اولا هاد القفطان حتى هو اللي كيجي مطروز وبالعقاد وبالسفيفه، مطروز على الصدر وبال garnage ديال الثوب النمر في الكمام. صراحة زويون حتى هو، شكل مخزاني مطروز، taille standard حتى هو، كيلبس L XL double XL 3 XL، والثمن 190 درهم. كيجي رائع هاد القفطان هذا، كيجي زوين مخزاني. وحتى الدبدوبات ديالنا اللي كيبغيو شي حاجة واسعة، شي حاجة هكا عريضه، راه غادي يجيهم 100%. صراحة زويونين هاد القفيطنات ديال يعني المخزنيين، وهادو زويونين مطروزين، عاطين واحد المنظر زوين بداك الطرز اللي عنده في الصدر. وكذلك المخاوير اخواتاتي، جبت لكم تشكيله من المخاوير، ونبداو بهذا الموديل هذا. صراحة موديل رائع، مخوار مخدوم بالطرز والحجيرات في الصدر هكا، كيجي زوين. الثوب خيط الساتيني البنات المبرد، خيط بارد ما شاء الله، كتلبسيه وانت مرتاحة فيه. les tailles اللي فيه ال XL وال double XL، فيه جوج طايات، والثمن 190 درهم، كيجي رائع في اللبسه. وكذلك هذا المخوار هذا اللي كيجي مخوار رائع، مخوار مطروز في الصدر وفي الكمام وبالشال ديالو، كيجي مع الشال ديالو كما كتشوفوا، حتى الشال مطروز بنفس الطرزه اللي في المخوار هكا على الصدر، كيجي رائع في اللبسه، كيجي زويون بزاف بزاف، عاطي العين المناسبات هكا، تلبسيه وانتي مرتاحة فيه، هماوي ما شاء الله هذا المخوار. les tailles اللي فيه L XL double XL 3 XL 3 XL عفوا، وافيه البنات، يقدر يجي الاصغر taille ويقدر يجي الاكبر taille، يعني حتى 3 XL. والثمن ديالو البنات 260 درهم، كيجي غزال ما شاء الله، كان كيدير حتى 300 درهم هذا البنات، ولا دابا كيدير 260 درهم، حيت كيجي بالشال ديالو. يا سلام، تقدري اختي تلبسيه وتصاوبي شال نيشان، يجي زوين بزاف بزاف الا كنتي هكا في شي مناسبه، رائع ما شاء الله هذا المخوار هذا. والثوب مبرد ما شاء الله كما في الصورة او كما في الفيديوهات وحسن كاع، يعني الصراحة هذا المخوار هذا. بقاو معايا خواتاتي وتكتشفوا التشكيلة كاملة اللي جبت لكم، وكنتمنى تعجبكم. وما تنساونيش اخواتاتي من داك ال like، الله يحفظكم للفيديو باش يطلع، الله يسهل عليكم فضلا وليس امرا، وال partage مع الاهل والاصدقاء، الله يحفظكم ليا. واللي ما اشتركتش في القناة تشترك اختي في القناة ودير abonner ديالها ودير تفعل الجرس باش يبقى يوصلك الجديد ديالي اختي. مرحبا بكم والف مرحبا. واللي بغات اي موديل تسكرينيه وتدخل عندي الواتساب، مرحبا بك اختي والف مرحبا. اي موديل بغيتيه ان شاء الله يا ربي مرحبا بك، غادي نوصلوا لك حتى للدار، الدفع عند الاستلام، يعني حتى كتوصلك la commande عاد خلصيها اختي. المهم البنات هذا المخوار هذا فيه بزاف ديال اللوينات، كيبقى صراحة الفيديو اللي زعما الفيديو ديالو فيه بزاف ديال الالوان، ها نتوما كتشوفوا الازرق ال rose بزاف، المهم زوين. وكاين هذا المخوار، مخوار رائع حتى هو مبرد، والثوب ساتيني، الخيط ساتيني عفوا، صراحة كيجي زوين انيق ما شاء الله، مطروز وبالحجيرات في الصدر، بحال هذاك اللي بارطاجيت معكم قبل، بالحجيرات كيعطيو واحد المنظر زوين داك الحجيرات وداك الطرز اللي في الصدر. les tailles اللي فيه حتى هو فيه جوج طايات، فيه ال XL وال double XL، والثمن 190 درهم، صراحة غزال حتى هذا. وكذلك هاد القفيطين هذا صراحة قفيطين ثوب جوهره البنات، كيجي رائع في اللبسه، كيجي زوين مخدوم بالدونتيل البنات والرنده بالحجيرات في الصدر، كيجي غزال ما شاء الله لشي عروسه ولاي وحده بغات تحضر بشي حاجة خفيفة. ثوب جوهره حرير ممتازة، القياس اولا les tailles اللي فيه L XL double XL 3 XL، والثمن 230 درهم. كذلك البنات هاد la chemise هادي شوميز غزاله ما شاء الله، كتجي بالصدايف، كتجي هكا زويونه بزاف بزاف، خفيفة ما شاء الله. كسوه col chemise كما كتشوفوا كتجي بالصدايف، مبرده وانيقه ما شاء الله. الثوب لولان les tailles اللي فيها 38، 40، 42، 44، يعني ال M، ال L، XL، double XL. صراحة زويونه بزاف، والثمن 210 درهم. كتجي غزاله ما شاء الله، كتجي زويونه. وكذلك هاد الجليليبه هادي، صراحة جليليبه زويونه مبرده، كتجي هكا بالسنيسله، كتجي بالقب هكا، تقدري تلبسيها اختي دغيا وتخرجي بها مبرده، احسن من داك اختي داك السراول اولا داك الحوايج اللي كيكونوا هكا سخونين. هاد جليليبه زويونه، الوان صيفيه، كتجي standard البنات، والثمن ديالها 200 درهم. كتجي غزاله غزاله بزاف. وكذلك البنات هاد الكسيوه هادي كسيوه بالمواج البنات، كسيوه امواج، كتجي مستورة زويونه للدبدوبات ديالنا اللي كيبغيو يلبسوا شي حاجة عريضه. الخيط، الثوب ديالها خيط digital. المقاسات اللي فيها ال M، ال L، XL، double XL حتى 3 XL، والثمن البنات 180 درهم. كتجي غزاله بزاف بزاف هاد الكسيوه هادي. وكذلك هاد l'ensemble اخواتاتي، ensemble ما شاء الله المحجبات، وفيه العرض اخواتاتي، فيه حتى 4 XL. البنات اللي كيسولوني على شي حاجة عريضه، كيجي بالسروال ديالو والثوب ديالو الكريب المكرش. Les tailles اللي فيه ال XL double و 3 XL و 4 XL، والثمن 260 درهم. كذلك البنات هاد البوركيني هذا، بوركيني اللي صراحة كلشي باغية، كلشي كيحماق عليه. هاد البوركيني هذا اللي كيجي انيق، كيجي ما شاء الله بال cache-maillot، بوركيني ثلاثة، يعني 3 pièces، ثلاثة بياسات، cache-maillot ولا ال bonnet والسروال. مهم كاملين البنات هادو اللي كنبارطاجي معاكم بال cache-maillot. المقاسات اللي فيهم L، XL، double XL، 3 XL، الثوب ديالهم السيكليزم، والثمن 220 درهم. وكذلك هاد البوركيني ديال المحجبات كيجي بثلاثة، بربعة عفوا ديال القطع، الغوب والسروال والفولار والكيمونو. الثوب رائع للبحر، كيشرب الماء خواتاتي، غير كتدخلي كتخرجي كينشف في البلاصه، ما كيدخلش الماء. les tailles اللي فيه L، XL، double XL، 3 XL، والثمن 270 درهم. كيجي غزال بهاد الكيمونو ديالو اللي محترم صراحه، وبال bonnet اولا الفولار اللي كيجي بها البوركيني، محترم صراحه، زويون محترم بزاف بزاف، وكيجي باللوينات صيفيه، لوينات زويونين. المهم اخواتاتي بغيتو اي بوركيني دخلوا عندي الواتساب، نصيفط لكم موديلات بزاف، ماشي غير هادو اللي حطيت لكم في هاد la vidéo. راه كاينين البوركينيات اللي كيكونوا المحتجبات، البوركيني اللي كيكون الاطفال، لاي فئه. مرحبا بكم اخواتاتي والف مرحبا. وكذلك هذا البوركيني هذا حتى هو زويون المحجبات، غزال ما شاء الله، كيجي هكا بالسروال والغوب وال sac وال foulard، كيجي زوين بزاف. الثوب ديالو اللي ما كيدخلش الماء حتى هو. les tailles اللي فيه L، XL، double XL، والثمن 190 درهم، راه فيه تخفيض اخواتاتي. وكذلك اخواتاتي جبت لكم بوركيني البنوتات ديالنا، ثوب خاص بالسباحه، كيجي بال salopette زائد cache-maillot، كيجي زوين، فيه جوج الوان، rose والكحل، كيجي رائع. الاعمار ديال 8 سنين، 10 سنين، 12 عام حتى ل 14 عام، والثمن ديالو 180 درهم. كيجي غزال، حتى هما عندهم cache-maillot، كيجي زوين، يفرحوا به، يعوموا به، هما مرتاحين فيه، غزال ما شاء الله وزوين. وكذلك اخواتاتي هذا البوركيني هذا حتى هو بوركيني 3 pièces حتى هو، المقاسات او الاعمار اللي فيه من 10 سنين حتى 19 سنه، توب cyclisme، والثمن ديالو 190 درهم. كيجي رائع، كيجي زويون البنوتات ديالو، كيجي حتى بال bonnet ديالو كما كتشوفوا، يعوموا فيه هما مرتاحين. وكذلك اخواتاتي واحد البوركيني نبارطاجيه معكم، حتى هو بوركيني رائع، ثوب bâche ب cyclisme، جوده عالية ومضمونه. المقاسات اللي فيه ال M، L، XL، double XL، 3 XL حتى 4 XL. اخواتاتي الدبدوبات ديالنا يقدروا يلبسوا هاد البوركيني هذا، متكون من خمسة ديال القطع، من ال sac، من كولون، ومن la robe ديالو من الفوق، ومن الفولار. كيجي رائع، كيجي بالوان صيفية وزويون بزاف بزاف، والثمن 230 درهم. فيه العرض اخواتاتي وافي للدبدوبات ديالنا حتى ل 4 XL. زوين هاد البوركيني هذا، غزال ما شاء الله، مع ال sac ديالو تقدري اختي تهزيه فيه المسائل ديالك، زويون بزاف بزاف، الوان كاملين صيفيين زويونين. بالسنيسله خواتاتي، كيطلع بالسنيسله، ما كيدخلش الماء، وكتعومي كتخرجي بحال ما عمتيش نهائيا. وكذلك البنات هاد البوركيني المحجبات 100%، بوركيني رائع ما شاء الله، متكون من ربعة ديال القطع، السروال، الخمار، القفازات اللاصقه لليدين البنات، باش ما يبانوش هكا اليدين، وحتى اليدين ديالك اختي ما يكحالو ما والو. زويون بزاف بزاف هاد البوركيني هذا المحجبات، les tailles اللي فيه ال M، L، XL، double XL، 3 XL. الثوب ديالو البنات bâche هكا في اللبسه كامله، تقدري اختي كتعومي وانتي مرتاحه. المحجبات اللي كيديروا الخمار، اللي كيلبسوا المستور، زوين بزاف بزاف. الثوب ديال الفولار راه البنات cyclisme، كتدخلي وكتخرجي ودغيا كتنشفي في البلاصه، محترم بزاف. وكذلك البنات هاد المحفظة اللي كتجي مع المقلمه للبنات والاولاد ديال la peau البشهور، كتجي زويونه انيقه، الثمن ديالها 200 درهم. اللي بغاتها مرحبا والف مرحبا، توجدها لوليداتها للدخول المدرسي، توصيل جميع المدن المغربية اخواتاتي. وهنا غنقول لكم باي باي.